بهالضيعة اللبنانية الرايقة، من زمان وزمان كتار بيخبروا عنه، ولا مرة حدا شافه. من أشهر الشخصيات التراثية الشعبية أبو كيس. هلا إذا مرق أبو كيس من هون بدي قله له يحطكن بكيسه ويزتكن بعيد. بلشت الحكاية. جيبوا المكانس نكنس الساحة، خلي ضيعتنا مثل الجنة. هذا الدخان كله عم بفوت على الرواية. قصة بتنطرح لأول مرة على الشاشة اللبنانية. لك ملا خبرية ما بتخطر بالعقل. مغفر ضيعة المرجان شويش فيا يتكلم. خيار وبقلي وبندورة، سلطة للأمورة. طيب طيب يا جزر، حلو بغز النظر، مقلول نعناع وخس، تبولي للحلو وبس. أنا ما بصدق إنه في أبو كيس. أنا كمان ما بصدق، ما كل الناس بتحمل كيس. مش كل العالم بتحمل كيس اسمه أبو كيس. باطل. لا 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 لا، شو هالحكي؟ كان مكان بقديم الزمان ملك عظيم كبير. ما واضحة مثل عين الشمس. بابا ماما بابا ماما. أنا أبو كيس الختيار، معي بكيسي أسرار، ليل نهار ببرم فيه، خبركن أحلى الأخبار. أنا اللي بجيب أغراض على البيت بتسميني أمك أبو كيس. شو في يا جدو؟ هيدا هو أبو كيس، شفته على الشباك. ليش مين بعدي بالسرج يطلع من بيته بعد هالخبرية؟ انتبه من أبو كيس ما يخرق بكيسه. والله امبارح ما نمت الليل، وابني قد ما كان عم بيهودس بأبو كيس حلمه بنومه، كل الليل يعمل كوابيس، لا نام ولا خلينا ننام. اخترب بيتي. مين؟ مين؟ انتو مين؟ بدنا نخبط شي مهم عن سونا. اشو؟ مين فونا؟ قصدي مين سونا؟ طيب إذا هيك بدكون اخدوا على ما يصير خاطركم. معه حق حضرة الشاويش، هالقصة ما بدها تسرع. كل نهار بنتي حنان تقبرني إن شاء الله، أهدى عم ترسم رجال مع كيس. سامع بشارلوك هولمز؟ نملة عرجاء تعيش على قارعة الطريق. وبنتي بتقول إنها شافته مارق تحت الشباك واختفى. والدكان مانع الأولاد يلعبوا بالساحة، قايل لهم إنه أبو كيس بده يجي ويخطفهم. على خير عمو أبو كيس. ماما ماما حبيبي. ضربني ضربني حضرة الشاويش، ضربني يا حضرة الشاويش. قلت لكم هو، ما صدقتوني. إذا فلنبحث عنه. عمهلك ما تتحرك، ضوي عليه منيح. مظلوم والله مظلوم، بحياتي مظلوم، لا كذبت ولا خطفت، لا كذبت ولا خطفت، مظلوم والله مظلوم، بحياتي مظلوم. أنا هون بالجورة. اسمعوا صوت طالع من هون تحت الأرض. حضرتي مغترب من الأرجنتين، قصدي البرازيل. ديك فصيح ودجاجي فهيم. مساعد تلفان من مخفر ضيعة المرجان يقدم شو فيه؟ حالة مرأة، قصدي شرقة، قصدي طارقة، حالة طارقة سيدنا. حالة طارقة؟ باطل. أبو كيس، مغامرة ما رح تنسوها بحياتكم. روحوا كبروا عقلاتكم، لا في كيس ولا في أبو كيس.